يا رجاله اخيرا نزلت يا عم. في ايه يا عم؟ عبال ما عرفت اخلع بالكوره. بقالنا ساعتين مستنيين. ما تستنى يا عم ان شاء الله 5 ساعات. في ايه يا عم؟ طب انجز عشان هنلعب شويه. بقول لك ايه يا عم؟ ايه ده؟ هننجز خلاص. في ايه؟ طب يلا يا عم احنا نقضي اليوم يا اخي. لا يا حبيبي مش هنقضيها رغي. يلا احنا هنلعب كوره هنا بقى. يلا انت هتعمل ايه انت هو هنا؟ يلا نلعب كوره يا عم. في حاجه ولا ايه؟ مفيش لعب كوره هنا. يلا يا حبيبي امشي. ليه يعني هو الشارع باسمك؟ الكوره لو جت هنا هقطع لك حتتين براحتك. وربنا ما تعرف تعمل حاجه. طب خليها تيجي هنا وانا اوريك هعمل ايه. انتوا يا جدعان سيبكم منه. احنا هنلعب كوره هنا ومحدش ليه دعوه بينا. هو ده الكلام. روحوا انتوا بقى اقفوا هناك وانا اشوط لكم الكوره. ماشي. يا نهار اسود. وانا مش قلت مفيش لعب هنا؟ يلا معلش يا عم احنا اسفين والنبي هات الكوره. كوره ايه دي يا حبيبي؟ ده في المشمش. يعني ايه بقى ان شاء الله هتاخدها يعني؟ مفيش كوره. يلا امشي بقى. لو بتحب ربنا اتهنا ونمشي. ولو لعبتوا تاني بقى لو جت فيك تاني اعمل اللي يعجبك وقطعها. طب خدها ويلا غور. هات يا عم ده انت راجل بارد. يلا يا رجاله بقول لكم يا جدعان احنا لازم ناخد حقنا من الراجل ده وهنضربه بالكوره تاني وهنجري كلنا. ماشي؟ خلاص غير ما نجيب حقنا. طب وهنعمل ايه دلوقتي؟ هنرجع للراجل تاني ونزعله. صح كده. يلا بينا. بص بقى يا جدعان انا هندي عليه دلوقتي واروح رامي الكوره في وشه. وبعدين هنعمل ايه؟ واول ما الكوره تيجي فيه هناخد بعض ونجري. صح كده. عمو عايز يلا انت وهو. خد. اه يا ولاد اللذينه انتوا تاني. طب هاتوا لي العيال دي. عينينا يا معلم. يا نهار اسود. فاشنا اتنين بس يا معلم. دخلهم لي على جوه. وش قدامي يا والله اسفين مش هنعمل كده تاني. اسفين. هو انتوا لسه شفتوا حاجه؟